الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعين قناة بيبو للتسويق العقاري وأبو عمر للتسويق العقاري. كما عودناكم كل يوم على جديد. النهاردة على بركة الله هنفرجكم على شقة 10/10 فيها أسانسير وعداد كهرباء وكل حاجة، على بعد 500 متر بيننا وبين البحر. ما تنساش بقى تشترك معانا، تفعل الجرس ليصلك كل جديد. رقم التواصل بتاعنا 0155 122 73 68. يا ريت تشكر لنا فريق العمل الاستاذ محمود والاستاذه الاء مديره المكتب والاستاذه رنا المحاميه. بسم الله الرحمن الرحيم، توكلنا الله. واول حاجه هنشوفها دلوقتي يا جماعه عشان ما حدش يكون قلقان، العداد تمام كده والاسانسير. اقول لهم ادي العداد تمام. اداري نفسك في الاسانسير كده، وده الاسانسير اهو قدام حضرتك، وادي الطرقه، عماره نظيفه وشيك وواجهه بحري. بص اول ما تخش كده حضرتك هتلاقي كده ايه المطبخ نظيف. بص الارضيه كمان نظيفه. معلش هو والله مخلص العداد ده كارت شحن، فمخلص شحن يعني، مش يعني ما فيهاش عداد، لا فيها العداد اهو زي ما انت شفت، بس مخلص ايه شحن عشان تعذروني بس في الليله دي. ادي المطبخ 10/10، وقدامه كده صاله زي ما انت شايف الصاله، وواجهه بحري على شارع مش داخلي. ادي شارع بس عشان السلك، شارع اهو وعماره في وشك اهو، يمكن حضرتك تاخد بالك. وصاله حلوه كلها سيراميك ونظيفه وشيك. والله العظيم والله العظيم اول مره اصورها الشقه دي والاقيها. واخد بالك من الطرقه طبعا، من الباب لما بتخش من هنا في مكان هنا ممكن تحط فيه الثلاجه، وهنا الحمام اهو، الحوض والقعده والدش، وسيراميك للسقف، وشباك المونتين. بص الحاجه حلوه يعني. تمام كده. نتكلم بقى عشان في ناس هتقول لي انا عايزه بلكونه. حاضر عينيا. خش كده تلاقي اوضه بسم الله ما شاء الله اهو زي ما انت شايف، 500 متر بيننا وبين بحر. شارع الحنفيه يا جماعه بيانكي، جميله جدا والله العظيم، وبالسعر اللي انا بقول لكم عليه ده اهوت اللي انت هتشوفوه دلوقتي على الشاشه اهو. وبصوا البلكونه قد ايه، البلكونه قد ايه، وادي الشارع عشان ما تقولش حاجه. ادي الشباك اهو، وادي البلكونه اهي، وكله على الشارع اهو. بسم الله ما شاء الله، يعني حاجه حلوه برضه. تمام. الشقه ديت يعني بيتكلموا في 85,000 جنيه. فيها عداد الكهرباء وفيها الاسانسير يا جماعه، وعماره واجهه وسلم زي ما انت شايف. البلكونه كده كل الواجهه متشطبه. شايف الواجهه اللي في وش حضرتك دي زيها هي الخالق الناطق على راي. تمام. اوضه وصاله وحلوه جميله بسم الله ما شاء الله، الله اكبر عليها. اللي عاوزها بس يتصل بينا عشان الحاجات دي بتطلع بسرعه، ويجي في الاخر واحد يتصل والله الشقه صورتها امبارح وما نزلتها وراحت اتباعت وما نزلتهاش لسه، لذلك مسحتها، وكانت ب 110 اوضه وصاله برضه بالعفش. فدي الحاجات الصغيره دي يا جماعه بتتلقط بسرعه. ماشي. اوضه وصاله ومطبخ وحمام 10/10 زي ما قلت لحضراتكم على السعر كده، وربنا يسهل حالنا. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.